أنا اسمي نانسي، تعرفين من فيديوهاتي. إذا ما شايفين فيديوهاتي شوف رح احط لكم اياها، فيك تشتركوا بالقناة إذا فيكم تشوفوا فيديوهاتي. so أنا هلا قاعدة يوم الأحد كل شي. so امبارح رحنا على City Centre، أنا ما بقدر أصور طبعا. امبارح رحنا على City Centre، في كتير عروضات، في عرض اثنين Pringles، و Pringles على تورتيلا، ونحن ما عنا كتير نوع انواع Pringles بلبنان. عنا Pringles عنا بس الحار، هيدا الكريمة والش اسمه بصل، كريمة وبصل و sour cream onion يعني، والعادة وهول الأشياء الباقيين. بس هيدي جديدة، هياها تورتيلا الأصلي original يعني new new new. إياها خلينا ندوقها بعد ما دقتها. هي شو مثل شو اسمه Doritos. يا شوف وحدة منها. يا ندوق، واحد اثنين ثلاثة. كتير طيبة. ده ملح شوي. كتير طيبة. في أكل بس بعطش كتير. كتير طيبة. أنا لا أعطيكم advice لأنه كتير طيبة هيدي، لازم تشتروها ب City Centre أو حالة مول يعني، إذا طبعا كنت City Centre أو شي يعني المول. كتير طيبة، جيبوها جديد هلا عم بحطوها على هول ال shelf، بحطوهم بس نشتري. قاعد باكل فيها لأنه كتير طيبة. Okay bye، اشوفكم فيديو جاية. حبيبتي ليه بعدك قاعدة هون؟ راحت أول حصة من المدرسة يوم مش الأحد، يوم الاثنين. كيف؟ شو يا ماما؟ لا يوم الأحد. كيف هيك؟ لا عن جد تأخرت. يا بدي اروح، بدي اروح، بدي اروح. ياي شكرا، شكرا. فيديو الجاي. Bye bye.